أشرف والي ولاية بجاية السيد كمال الدين كربوش على حفل تكريم رؤساء دوائر تم تحويلهم إلى ولايات أخرى أثر الحركة الأخيرة التي أقرها رئيس الجمهورية. مساكين حضر في تنصيب السيدة والسادة رؤساء الدوائر يكش من dans le cadre يعني الحركة يتخدم السيد رئيس الجمهورية. عندك خدمة الثقة رؤساء الدوائر الجديد اللي غادي يسنى ذاك هذيك رؤساء الدوائر، خمسة رؤساء الدوائر يروحوا d'autres ولاية. الحمد لله يا ربي، يعني اكن ويجي يسلك les orientations اسا عندي حضرنا ساكي même avec devant les élus locaux nationaux حضرني ذاك ساكي on a saisi l'occasion عندي دي saisi l'occasion اللي شاف حضرني avec un grand projet السادس لا ولاد بجاية c'est la pénétrante عندها الزران في الخدمة يضروا داكي بجاية. العريقه والمجاهده، كما نثمن كل السلطات كل المجهودات المبذوله من طرف السيد الوالي وكل السلطات المحلية، وسنمضي قدما من اجل مواصلة كل ما هو ايجابي لهذه الولاية المجاهدة والعريقه والمضيقه. أزول فلاون أزول يعطي المرة تورا كان كاين فك نجمع نخدم لأن كاين لا ماس الوالي لا نسيني دوسان زوين غناف شغال البيليك الا ديك donc le directeur central الا ديك le directeur général de l'ADA. نهضر غف la pénétrante c'est le PK 16 اما ال PK 0، donc c'est tronçon ديال قيمن. نهضر في les échangeurs، donc les échangeurs نفهم le principe الناس le PK 11 اديلي le PK 6 هذه يقيم ils vont le maintenir avec son adaptation en sorte que يزمر يسيرفي l'RN 9، l'RN 75 الواحد، l'RN 12 في الريف الجهيه.